كما كتشوفوا، شوف هاد العمود شحال طويل. ما خرجش معايا السيبوره، نسيت الدنيا. اليوم الحد، الناس خارجين، كلشي بنادم خارج، خرجين الوليدات يلعبوا، عندهم فين يلعبوا. تبارك الله ما شاء الله، كلشي خارج الحمد لله. الناس كلشي خارجين. نبغى نطلع لهاد المول هذا، الناس داخلين خارجين منه، نطلع ليه. فايته ماجيه ليه، ولكن دابا غندخل ليه تاني. حتى ماجيه ليه المجيه الاولى اللي كنت جيت، دابا غندخل ليه تاني. نتوما معايا، الناس غاديين داخلين. شحال طويل حتى الفوق. عرفت شنو كان هنا وعريض، طالع تا الفوق. شوف شوف شوف، صافي جا هنا قدامو المول، وكاين واحد اخر راه هو تاني بعيد لهيها، واني قصيرة عليه. واليوم الحد كلشي الناس خارجين، كاين شي بلايص تصوري فيهم، كاين شي بلايص ما تقدريش تصوري فيهم. انا ما جيتش معايا السيبوره. ترى دايرين ليه الدروج باش يطلعوا ليه، شتي الا بغاو يطلعوا يطلعوا. دايرين ليه باش يطلعوا حتى الفوق. اذا كاين هنايا واحد المول راه صورت لكم فيه شي حاجة وكبير، المول هذا كبير. انا غادي هابطة للشارشي. المول ها هو يا المول، وجا حدا هاد العمود. ترمواي. عندهم بلادهم زوينة زوينة، تتحمق هاد البلاد زوينة. ما درت محمد ما بغاش يمشي لي من هنا. زوينة زوينة. حاجة وحده، الهضرة ديالهم شوية ثقيلة، تقدريش تعلميها، اللغة ديالهم شوية واعرة. ايوا سبحان الله. شوف التمثال شحال زوين، المراة هي وليداتها. غنشد لك انت هذاك اللي بعيد، راه هو يا. حتى اش كاتبين عليه هنايا. دابا انا غنهود مع هاد الشارع، نهود للشارج. جوج دايرين الجردة، ولا داك الديكور زوين. مع الشمس ما عرفت واش كان مزيان ولا لا. هذه كانت فيها المحابق وهذا، شوفوا واش داروا لها، داروا فيها التمثالات جو زوينين. ذاك العام اللي جيت كانوا فاديرين في واحد المحابق واحد الشكل زوين، السلال عامرين بالورد. شوف بحال هذا تا ما عاد شي جمعية ولا هما واقفين هنايا. هاد الرومبه هادي زوينة كبيرة. صورتها لكم من هي دابا، صورتها لكم من هنا. ديك الرومبه زوينة. خمجت السيبوره راه كنصورها بيدي وداك الشيء. المهم كنصور علاش قديت. بالضروري تلقاي بحال هاد الكراسة فين يجلسوا الناس. حنا واخا تعياي وتسخفي ما تلقايش حتى فين تجلسي. شوفي الدنيا كي دايرة، شوف كلها غزاله. بنادم خارج يفوج مع راسو. وشوفوا هذا الثور هذا في الناعس. ها الاخر الناعس تا هو. قداش داك اللي كان عندنا كنذبحوه. هذا فيه الروايح وعود الند، الروايح ديال العود زوين، الريحة هذه زوينة. زوين شي كوزاح فن فن. لقاتني في الباب، عطاتني قرعه ديال الريحة صغيرة، شونتيه صغيرة. الروايح شوف أثمنة عامة. شي زوين. Video alamıyoruz maalesef video. No. No. واه ما دزتي كتلقاي فين تجلسي وفين تدوري والناس خارجين. زوينة الدنيا هنايا، ما نقولش ليكم شهيتكم في هاد الخرجه، خرجه زوينة، المناظر فيها زوينين. فين ما مشيتي كتلقاي بحال هاد الكراسة جالسين الناس، شي الناس فين جالسين. زوينة الدنيا. Hangisi güzel? Gel bir doğa. هادي بقلاوه، شوفوا كي دايرة من الزينات. هذا ندير بحال شنو بحال داك خريندو اللي كنديرو حنايا، هو كبير ومعسل. Şu güzel gibi. ساهل تبغي هابطة. شحال فيه من طبقة؟ البنات انا دخلت صليت في الجامع، شوفوا الجامع تبارك الله كي داير. صليت ودابا غادي نمشي نصور لكم هذا الجامع الزوين كما كتشوفوا كيفاش داير من الفوق. كله مزوق بحال هكايا، تبارك الله على زواق فيه زين. الشراجم ديالو كما كتشوفوا. هاد الجامع انا تيعجبني دائما، كنت كنجي نصلي فيه شحال هذا ملي جيت الجيه الاولى، ودابا انا جيت درت وانا جيت نصلي فيه، دورتكم معايا. شوفوا كيفاش داير. ويلي هذا سقف القلعة بالخشب. القبات ديالو من الوسط كي دايرين تبارك الله. شوفوا كي داير، كي مخدوم، كي داير الجامع. ما عمرني شفت بحال. شوف هنايا دايرين هاد الرسمة هادي بالقرآن. زوين زوين هاد الجامع، فن. كله كيكون دايرين ليه على مزيناتو. ايوا دابا انا صليت.